それは進み続けた者にしかわからない。إن كانت نهاية أنمي هجوم العمالقة مختلفة عن نهاية المانجا، فمتى سيكون هذا الاختلاف؟ وكيف ستنتهي نهاية الأنمي؟ كثيرا ما تم طرح هذه الأسئلة التي سنجيب عليها اليوم كالعادة بالدلائل التي وضعها لنا إيسياما، وكما عودتكم هذه القناة منذ البداية. وقبل هذا كان لابد لنا أن نتحدث عن عقد الشيطان مع يومير فريد وعلاقته بتكوين الذكريات لدى إيرين الأنمي، وظهور العملاق الهائج في الحلقة الأخيرة من الموسم الأول. فقد طلب مني العديد منكم تفسير ما حدث في تلك اللحظة، وها أنا ألبي طلبكم. أتمنى أن تكملوا هذا الفيديو للنهاية، لأنني سأتحدث عن واحد من أعظم الأسرار المخفية في القصة. إن كنت متابع للمانجا فمرحبا بك إلى عائلتنا المتواضعة. ستجد الأجزاء السابقة من النظرية بالترتيب في صندوق الوصف لكي يسهل عليك فهم خبايا نظرية تغيير نهاية هجوم العمالقة في الأنمي. الدعم والمشاهدات قلت في الفترة الأخيرة، فإن أردتم استمرار مثل هذا المحتوى فلا تبخلوا علينا باللايك والنشر، لأنها الطريقة الأسهل لدعمي معنويا. ومن يريد دعم القناة ماديا فسنكون له جد شاكرين. وشكرا للمنتسبين للقناة في الآونة الأخيرة. تعد هذه الصورة الأشهر لدى متابعي هجوم العمالقة، وقد بنيت عليها نظريات عديدة. فالبعض يقول أنه عقد بين شيطان الأرض ويومير فريد، وحينها تمكنت يومير من أخذ قوى العمالقة. والبعض الآخر قد يقول أنها رمزية لشيطان القصة إيرين ييغر وعقده مع يومير في المسارات وتمكنه من السيطرة على قوى المؤسس. ولكن قد يكون لهذا معنى آخر غير الذي نظنه، وقد تم التلميح له مرات ومرات. في صورة يومير والشيطان نرى أن يومير تعطي للشيطان تفاحة، لكن السؤال هنا: هل هذه التفاحة تمثل بالفعل قوة العملاق المؤسس، أم أنها تعني شيئا آخر؟ لمعرفة هذا يجب أن نذهب للعبة التي ساعد إيسياما في إنشائها، وسأترككم مع هذا الجزء الافتتاحي للعبة ونكمل بعدها الشرح. For some maximum weeboo action, baby, here we go! في لعبة الفيديو تظهر عدة أشياء وكأنها خلايا أو نقاط تتحد فيما بينها لتكوين التفاحة. الأمر الأكثر إثارة للاهتمام هو أنه بعد إنشاء التفاحة يظهر العملاق الهائج. إذا كان صحيحا أن كل نقطة تمثل كل حياة عاشها إيرين، فحينئذ يكون العملاق الذي أتى بعد أن جمعت النقاط هو العملاق الهائج الذي ظهر فقط في المسار الزمني الخاص بالأنمي. وقد تمثل كل تلك النقاط أو الخلايا مختلف الذكريات التي جمعها إيرين من مختلف المسارات الزمنية السابقة. في الحلقة السابعة من الموسم الأول ظهرت الخلايا للمرة الأولى في الأنمي، وهو نفس المشهد في أوفامي كاسا، حيث تبدأ هذه الأخيرة بالتفكير في جداول زمنية مختلفة. وبغض النظر عن العالم الذي تذهب إليه، إيرين سوف يموت. نفس الخلايا ظهرت في أغنية أش أون فاير، وظهرت في أغنية بداية البارت الثاني، وإن لم تكن لها أهمية فلماذا ظهرت في كل تلك المرات؟ كما رأينا من خلال اللعبة، فتلك الخلايا والتي هي في الحقيقة ذكريات تتشكل في هيئة التفاحة التي سلمت لإيرين، أو بالأحرى سنقول أن يومير سلمت لإيرين تفاحة الذكريات. يمكننا أن نفترض أنه في المسار الزمني الأول لم يلتقي إيرين بيومير، بينما في المسار الزمني الثاني منحته يومير فقط قوة المؤسس وبدون حصوله على الذكريات الكاملة. فسيبقى لدينا آخر خيار
آخر هو حصول إيرين في الأنمي على جميع الذكريات السابقة. قوة العملاق المؤسس تمكن صاحبها من التأثير على الماضي الحاضر والمستقبل، وقد رأينا العديد من الأشياء التي تدل على ذلك. فمثلا في الحلقة 25 من الموسم الأول، وبالنظر إلى أن قوة المؤسس موجودة خارج الزمن، كان بإمكان إيرين المستقبلي التلاعب بإيرين أثناء قتاله لآني في الموسم الأول، وقد حثه على عدم تكرار الأخطاء وترك مستقبل جزيرة البارادايس بيد أصدقائه. وبالتالي رأينا نسخة هائجة غير مسبوقة لإيرين أدت به للتحول للعملاق الهائج وقوله سأدمر العالم، في حين أنه لم يكن يعلم حينها حتى بوجود بشر خارج الأسوار. ركزت الحلقة الأخيرة من الموسم الأول على العديد من الأشياء التي يمر بها إيرين في البارت الثاني من الموسم الرابع، وحتى أشياء مستقبلية. ومن الواضح أن موظفي استوديو ويت كانوا يعلمون بهذا مسبقا. وسأعطيكم أوجه التشابه بين الحلقة 25 من الموسم الأول وما يمر به إيرين في الموسم الرابع. وتخيلوا أن الماضي والحاضر يحدثان في آن واحد. أولا قال إيرين سأدمر العالم في الحلقة 25 من الموسم الأول، وقال إيرين في المسارات سأدمر العالم حينما احتضن يومير فريد. حينما كان يمسك إيرين آني ظهرت صورة لأقدام عمالقة الدك، حيث قام الاستوديو بحركة خاطفة قد لا يلتقطها أغلب من كان منغمس في روعة وحماس المشهد. وقال إيرين لقد تحرر. هذا أيضا ما حصل في المسارات، إذ تحصل إيرين على قوى المؤسس وحرر عمالقة الجدران بعد قوله ليومير سأضع حدا لتاريخ 2000 سنة. في المانجا لم يقل إيرين تحررت، وبالتالي لم يتحرر إيرين في نهاية المانجا، لكن بقوله في الأنمي تحرر، فهذا يقطع الشك باليقين على أن إيرين سيكون حرا في نهاية الأنمي. في الحلقة 25 أيضا أثناء حديث جان وآرمين، قال جان هل التخلي عن الإنسانية هو السبيل الوحيد للفوز؟ فأجابه آرمين أنها إحدى الطرق المحتملة يهزم البشر العمالقة. أظن أن إيرين يستطيع فعل ذلك. فقال له جان حتى إن أصبح ذلك الوحش وقضى على كل العمالقة هل نعتبر ذلك انتصارا للبشرية؟ فامتنع آرمين عن السؤال مع وجه عابس وكأنه ما سيحدث في نهاية الأنمي. وحينها سقطت ريشة سوداء من طائر أسود. هذا المشهد لم يظهر لنا أبدا في المانجا، وتمت إضافته بطلب من إيسياما، لكن في الفصل 139 رأينا شيئا مشابه مع اختلاف واضح وصريح من إيسياما. كما ترون أمامكم الطائر أبيض والريشة بيضاء، وهذا تلميح واضح على اختيار آرمين في الأنمي الجانب الأسود وطريق إيرين، بعكس المانجا التي اختار فيها آرمين الجانب الأبيض واختار الصداقة عوضا عن الحقيقة. كنا سابقا قد ظننا أن نقطة الاختلاف أو الانحراف في الأنمي هي الفصل 123 وإجابة ميكاسا، لكن هذا لم يحصل، وظلت إجابة ميكاسا هي نفسها أنت عائلة. لكن يجب علينا أن لا ننسى أنه بالفعل الإجابة كانت نقطة سابقة لاختلاف المسار الزمني الأول عن المسار الزمني الثاني، وهذا لا ينفي وجود نقطة اختلاف أخرى في الأنمي سينحرف فيها المسار الزمني وتنحرف فيها الأحداث لتعطينا اختلاف عن ما رأيناه في المانجا. فكما يعلم جميع من يتابعني أن الكاتب هاجيمي إيسياما يحب إعطاءنا تلميحاته عبر الأرقام، فلننطلق من الرقم 9 المحبوب لدى إيسياما. وللإشارة فقط فإن هذا هو السر الذي تحصل فيه إيرين على قوى المؤسس، وزد إلى ذلك العمالقة 9 والعديد من الرمزيات. إن أخذنا يا أصدقاء الفصل 123 والذي يعد نقطة اختلاف سابقة بين المسارين الزمنيين الأول والثاني، وتقدمنا ل9 فصول إضافية، سيكون الفصل 132 بداية للنهاية المختلفة، وستكون نقطة الاختلاف أو المنعرج الأخير هو نهاية الفصل 131. ليس هذا بسبب الأرقام فحسب، بل بسبب هذه الصورة الأخيرة من الفصل 131 والتي قال فيها المحرر المسار الذي اختلف سيختلف مرة أخرى. قد لا يجد البعض هذه الجملة في أغلب الترجمات العربية، لأن أغلب المترجمين
يترجمون بسرعة وينسون أن كلام المحرر مهم للغاية. زد إلى ذلك قول آرمين: ما زلت أريد التصديق بأنه يوجد عالم نجهله خارج الأسوار. وهنا آرمين يشكك في نفسه، ومن الممكن أنه هنا سيختار آرمين الحقيقة في الأنمي. ففي نفس المشهد أتى الطائر عند آرمين، وهكذا دخل آرمين المسارات حينما تحدث مع إيرين. وهذا يؤكد نوعا ما نظريتي التي طرحتها لكم سابقا عن اختيار آرمين للحقيقة في الأنمي عوضا عن الصداقة. الفصل 132 ربما سيكون الفصل الذي سنرى فيه بداية التغييرات، لأن هذا الفصل جد مهم وذكرت فيه حوارات تؤكد كل ما سبق ذكره. فالفصل 132 هو الفصل الذي ماتت فيه شخصيتان مهمتان في القصة، هانجي وفلوك، حيث في لحظات فلوك الأخيرة قال أن شيطاننا هو أملنا، الجميع سيموت إن قتل إيرين، فستغرق جزيرة البارادايس في الدماء. وكانت إجابة هانجي له: إن خسرنا اليوم فسنفوز في يوم آخر. وهذا توازن صريح بين ما قالته هانجي في الفصل 107، حيث تساءلت هل هما قتالان من جولتين. أما بخصوص كيف ستنتهي نهاية الأنمي، فهناك خيارين بيد إيسياما: إما أن ينهيها بفوز إيرين على أصدقائه وعودته للمنزل، وبذلك يتخطى والده ويحقق ما قاله كروغر: عليك بتكوين عائلة وإلا سيعيد التاريخ نفسه، وهي فعليا النهاية المطروحة في أغنية قداس الفجر، والتي سيعيش فيها إيرين مع ذنب اختيار مستقبل جزيرة على أصدقائه. وإما سينهيها إيسياما باستيقاظ إيرين في عالم موازي حيث لا مكان للعمالقة ولا الأسوار، وهذا العالم هو ما رأيناه في هجوم العمالقة الطبقات المدرسية. وستكون قصة هجوم العمالقة مجرد حلم طويل عاشته شخصيات القصة. فما رأيكم يا أصدقاء؟ أي النهايتين هي الأقرب للواقع؟ أعطونا آراءكم في التعليقات. لا تنسوا اللايك، النشر والاشتراك، ولنلقاكم في فرصة قادمة، والسلام عليكم.